MG أعز حاجة عندك كل يوم. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الاصول. ليبيدور هي الاصل. بذرة صدق زرعناها كبرناها ولا نهار عليها بخلنا، جيل ورا جيل مسؤولية ورثناها. بعد 50 سنة بذرة صدق زرعناها محبة لقيناها. سيكام محبة وغرام. ذهبية فاوحة وكل عطر بخيرها سابقة، في كل وقت ما تلقاها كان هي، خاطر هي الحرة والحلوة والذهبية. زيت الزيتون الشعال بالطبيعة التونسية. محلاها الحياة مع بريزيدان. أنا نسرين جيت اليوم باش نعيش l'expérience top Délice. اليوم عرفت اللي معامل Délice موجودين في المناطق اللي تنتج أوفر وأحسن qualité متاع حليب، هكاكا يختاروا لكم أحسن حليب أحسن جودة. Délice ديما في ال top. القيصر بنا تعيش معانا. ميلا Stoneware, décoration et art de table. OMS طيب كيما un grand chef. Stanley Verre, design, feeling. بتام أعز ما تختار. كيفاش باش تغسل المعون هذا الكل؟ بهذا جبت لك مخير بريل سانكونا اللي يقضي على أصعب الدهون. قطرة واحدة من بريل سانكونا تقضي على أصعب الدهون والبقايا اللاصقة. واو يلمعوا، وهذا من المسحة الأولى. بريل رقم 1 في تونس. في الحلقة السابقة من Battle Chef كالعادة شفنا الأربعة فرق يتنافسوا باش يكونوا في 3 مراتب الأولى. بالرغم من stress ال défi وضغط الوقت إلا أنه ال14 متسابق عملوا اللي عليهم، والقرار يقعد في دين les chefs jury. احسن بلايص فين هو تاع l'équipe سليم دويري. ذبحنا ناجحة ولا ماهيش ناجحة؟ شكون جا الاول؟ نحن. ثاني احسن équipe يا اسكندر هي l'équipe نتاع سفيان مع شيخ. اسكندر تنجم تطلع لستانلي في الروم. ثاني مرة nominé واللي يغلط لازم يخلص. غلطنا في ال gazpacho اللي normalement démarrage نتاعو مشات غلطة، والعمدة الكل على démarrage فيها حاجة، إذا كان مشات غلطة مشات غلطة. القرار كان إنه فريق شيف وفيق nominé للمرة الثانية على التوالي. في حلقة اليوم من Battle Chef باش تكون ال battle بين l'équipe nominée للشيف وفيق للمرة الثانية على التوالي. رفقي أنور وكريم باش يعطيو ما عندهم في التحدي هذا لأجل البقاء. برشا تحدي وإصرار، في المقابل رهبة وخوف من مغادرة برنامج Battle Chef. زعما شكون فيهم اللي باش يغادر برنامج Battle Chef نهائياً؟ عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من Battle Chef. 14 candidats ولاو عندنا اليوم في Battle Chef، واليوم الجمعية متاع الشيف وفيق باش يلعبوا contre بعضهم في phase éliminatoire، باش يخرج واحد ويقعدوا لنا 13 candidats باش يكملوا معنا Battle Chef. ما نطولش عليكم برشا، خلينا نستقبلوا جمعية الشيف وفيق اللي باش يلعبوا contre بعضهم. تفضلوا، مرحبا. كريم رفقي وأنور. تحس le stress في وجههم. أحمد، épreuve صعيبة تعديتوا منها déjà، ربي معاكم. Dernier conseil من الكابتن. كابتن تربح. Concentrez-vous, concentrez-vous. انساو اللي تعدى. Travaillez sur vos moyens. C'est l'occasion ou jamais. تو كل واحد باش كان فما قبل في l'épreuve collective كان y a eu quelques problèmes، تو في l'épreuve individuelle كل واحد باش يوري وي s'impose par rapport لل groupe اللي هو موجود فيه. شيف وفيق، battle هذايا فيه trois chefs confirmés، باش يكون سخونه. ان شاء الله، ان شاء الله c'est à eux de confirmer الكلام اللي تقول فيه انت. شيف محمد امين، قول لنا شنو هو ال défi اليوم؟ Donc, défi اليوم, un plat autour de la viande hachée. C'est ouvert. تنجموا تعملوا اللي تحبوا. C'est autour de la viande hachée. Viande hachée هي le héros du plat. Un plat autour de viande hachée، تنجموا تعملوا اللي تحبوا. واضح كلام les chefs jury. قبل ما نعطيكم 3 minutes باش تمشيو تقضيو من MG Battle Chef، les chefs jury، merci beaucoup. رفق، لاباس؟ كريم، كيف فورمة كالعادة؟ أنور، لا إله إلا الله محمد رسول الله. واحد، اثنين. وتوا جا وقت MG Battle Chef، وكيما عودتكم MG في مغازتها الكل كل شيء فرشك ومرصف بطريقه تسهل القضيه على les candidats. Top chrono، بدا العد التنازلي ل3 دقائق. Les candidats دخلوا يجريو، هزوا les paniers وبداو قضيتهم. انور مشيتو لل rayon charcuterie وهز barquette لحم مفروم فرشك يعمل كيف، وفي ثنيتو هز pain hamburger. رفقي وكريم في rayon الخضره الفرشكه، وين رفقي هز champignons وكريم اختار كعبات بطاطا. رفقي توجه ل rayon charcuterie واخذ barquette لحم بقري مذبوح في نهارو. انور في rayon الخضره اخذ كرومبو laitue خضر فرشكين. كريم في rayon الفحات خذ راس ثوم ونعناع فاوح. مازالوا 2.5 دقايق. كريم ورفقي مازالوا يختاروا في الخضره الفرشكه متاع MG بين سلق، معدنوس وسبناخ. انور خذا بصل وحفنه جلبانه بنينه وكعبتين سفناريا لونها يعمل كيف، واكيد ما نساش حكه طماطم سيكام ودبوزه زيت الزيتون الشعال. وقت اللي كريم خذا باكو فرينه L'Épi d'Or. وهوني الاولاد تقابلوا في rayon الفاحات والفاكهه. رفقي خذا شويه فلفل زينه، شويه فلفل اكحل، اما انور هز الخير والبركه، شويه بفريوه على شويه لوز عادي على شويه لوز مقشر وشويه زبيب. كريم زادا ما نساش فاحات العادة والعوايد وكعبتين قارص فاوحين. رفقي ما نساش جبن القيصر، وقت اللي انور خذا وراق سبناخ فرشك وكعبات لفت و betterave. وكريم هز huile de maïs غزاله وزيت الزيتون الشعال وشويه champignons. رفقي في ثنيتو هز راس توم وقرن فلفل احمر للزينه. مازالوا 30 ثانيه. أنور، رفقي وكريم قاعدين يحاولوا يكملوا في القضية اللي ناقصتهم، شوية فحات وفاكهة. وهكا يكون الوقت وفي و les candidats مطالبين باش يغادروا MG Battle Chef. حنان، les 3 minutes تعداو والولاد كانوا في ال MG Battle Chef، قضاو قضيتهم. C'est bon انور، مش ناقصك حتى شيء؟ خلطت مريقل، كريم مريقل امورك؟ ان شاء الله. رفقي، ça va؟ C'est bon. كالعاده نبداو ال battle بال enchère الاولاني. شنو هو ال produit manquant اليوم؟ شوفوا مع بعضنا. شنو هي ال produit manquant؟ Cannelloni من L'Épi d'Or. Cannelloni L'Épi d'Or، عندنا deux paquets cannelloni L'Épi d'Or. شكون باش يبدا l'enchère تاع الباكو الاولاني؟ L'enchère يبدا مليون، ترى سامحني حنان. مليون. كريم مليون. زوز. زوز. ثلاثة. ثلاثة كريم. أربعة. أربعة. خمسة. خمسة رفقي. ستة. ستة كريم. سبعة. سبعة أنور. ثمانية. ثمانية رفقي. فين الوقت؟ Stop. 250 جرام كانيلوني ب 8 ملايين. 8 ملايين cannelloni L'Épi d'Or. ذكرنا قداش صرفت فلوس رفقي؟ صرفت 22 منهم 12 في المقرونه زي. نحب المقرونه. 22 مليون رفقي توا صرف، وصل 22 مليون مصروف. تفضل. ميرسي رفقي، ربي معاك. ربي معاك. باكو الثاني. باكو الثاني كانيلوني. مليون. مليون كريم. زوز. زوز. ثلاثة. ثلاثة كريم. أربعة. أربعة أنور. خمسة. خمسة كريم. ستة. ستة أنور. سبعة. سبعة. ثمانية. ثمانية. ثمانية أنور. تسعة. تسعة كريم. 10. 10 أنور. طيب في الوقت 11 كريم. Top. أنور قعد في ليش كانيلوني. مو باش يعمل أنور، زعما فما joker d'achat أنور. إن شاء الله. وتربحوا أنت. أنا عندي فيك ثقة. حتى ب 100 مليون. حتى ب 100 مليون تشريه. الله أعلم فما joker d'achat ولا لا. Par contre فما حاجة جديدة باش نوريها لكم تو. فما حاجة جديدة في مصلحة les trois candidats اللي مشاركين في ال battle هذايا. فما حاجة جديدة. قداش صرفت كريم فلوس تو؟ 11 و5 16 مليون. 16 مليون و22 مليون. تستحق. وانور يظل انت اكثر واحد صارف في battle chef 33 مليون. عاش ما كسب ما تفخر. 33 مليون صارف انور. اما شوف فما حاجة très importante، très importante، très importante. هذايا ماهوش enchère، هذايا c'est un défi، c'est un défi اللي ينجم يربح فلوس. ال défi هذايا ينجم يربح فلوس. اللي كمل في ال 45 minutes، يعني مازالوا له 5 minutes في ال battle، يعني قبل 5 minutes مليون في ال battle يربح 10 ملايين في ال solde نتاعو. يربح 10 ملايين في ال solde نتاعو. شكون باش ي récupérer الفلوس هذيا؟ حكاية سرعة، حكاية تركيز، الاعمال على ربي سبحانه والاعمال عليكم، نعرفكم تقدوها الاولاد. Que le meilleur gagne. نبداو ال battle 50 minutes. 1 2 3. Top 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 top. حكاية الطربوشة عندنا سواري اسمها Vida Loca تاع المجنن في l'hôtel، فهمت؟ عاد مشيت شريتها لبستها، كي لبستها نلقى كليونات الصغيرات الاولاد الصغار وكل شيء يبداو فرحانين. مثلا انت تعطيه في تعمل في ال cooking ولا تعطيه في صحن نتاع ماكله وكل شيء يبدا فرحان ويضحك. عجبتني كاحتراماتي زاد لاي واحد يخسر ولا حاجة نحلو الشابون نقولوا respect. الايامات تجري و chaque concours بدمه كما يقولوا. اليوم باش نربح ال défi، اول حاجة اللي انا نلعب وحدي، مركز في ال préparation نتاعي اكثر، على خاطر تعمل démarrage نتاع ال préparation نتاعك وحدك وتوصل للاخر finition نتاعك وحدك، ثم حتى حد يدخل في لعبه ال plat نتاعك. Minutes 30 secondes. نوقفوا ال chrono الولاد، نوقفوا ال chrono، نوقفوا ال chrono باش نعمل l'enchère الثاني. L'enchère الثاني chrono يقف في 44 دقيقة و9 ثواني. L'enchère الثاني أنور، le joker d'achat. شكون يشري جوكر باش يمشي MG Battle Chef ياخذ ال produit اللي يحب عليه، ينجم ياخذ حتى produit ما عنده حتى علاقة بالماكله قاعدين نطيبوا فيها، يا تهديه الواحد من les candidats واكيد باش يكون cadeau مسموم، والا تاخذ produit اللي انت حاجتك بيه باش تخدم بيه خدمتك. شكون يشري l'enchère نحلو بمليون؟ مليون انور، زوز كريم، ثلاثة انور، أربعة كريم، خمسة انور، ستة كريم، سبعة انور، ثمانية كريم، تسعة انور. Stop. 9 ملايين أنور. تسعة ملايين يا أنور. عندك ال joker d'achat. الولاد نجموا توقفوا الترتيب باش كل واحد ياخذ حقه. سي أنور تمشي ل MG Battle Chef وتاخذ ال produit اللي حاجتك بيه. Chrono واقف، عندك الحق في 2 minutes يا انور باش تشري وترجع. 9000 دينار، 9000 دينار انور شري joker. Voilà انور جي، انور جي joker d'achat. شنو شريت؟ لا تزيني لا أزيد. شو خذيت انور؟ لازانيا. لازانيا؟ باهي برشا، باهي برشا، produit حاجتك بيه. حبيتش تضر حتى حد. زملاء، اصدقاء. اصدقاء. ماهمش اعداء. اصدقائك ماهمش اعدائك. باهي يا انور، مبروك عليك اللازانيا. يرجع ال chrono. 44 minutes يا الولاد. ما تنساوش ونذكروا السادة المشاهدين اللي كمل قبل ب5 دقائق ينجم ينضاف له للرصيد نتاعو 10 ملايين. يا انور مهمة برشا هذيا، راهو خسرت برشا فلوس راهو. كي ما جاتش الكانالوني اليوم ما تفجعت، قلت يا رب باش نعمل يعني خاسر، ما عندكش كانالوني لازمك تخدم بالكانالوني. بعد يجي احمد المطولشي وقال معناها فما شكون اللي باش يربح يدفع اكثر فلوس يدخل ل MG. وياخذ اللي يحب. فكرت طول في اللازانيا، طيبت اللازانيا وعملتها roulée كيما الكنالوني. حطيت 200% من المجهود نتاعي في الخدمة. كي استعملت les deux postes لقيت روحي مرتاح. نظمت افكاري، نظمت matériel ي. برشا مفاجآت مازال تستنى في les candidats. زعما شكون اللي باش يربح ال10 ملايين بعد الفاصل؟